كان الفنان علي الكسار المعروف بلقب برج الكوميديا واحد من رواد الفن الكوميدي في مصر، عشان كان بيتميز بأسلوبه الفريد وشخصياته المحبوبة اللي لسه معلقة معانا في دماغنا لحد دلوقتي وفي ذاكرة الجماهير. قدم علي الكسار أدوار ما تتنسيش، خاصة شخصية عثمان اللي عملها في معظم أفلامه، مما خلاه أيقونة للكوميديا في العصر الذهبي للسينما المصرية. وأول فيلم معانا فيلم سلفني 3 جنيه سنة 1939، وبيحكي قصة الفيلم عن عثمان اللي هو بيقدمها علي الكسار، اللي عايش مع مراته وحماته ومحوش حق الأوضة اللي هم عايشين فيها، وهيطردوا منها عشان مش معاه حق الإيجار. وبيحاول طول الفيلم إن هو يدور على حق الإيجار اللي هو 3 جنيه، لكن بعد أحداث طويلة من الفيلم والمشاهد الكوميدية الجميلة بيكسب 100 جنيه، كل ده من غير ما يكون مخطط له، وكل ده في إطار كوميدي جميل جدا. الفيلم من إخراج وتأليف توجو مزراحي.